السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نجاوب على شي بعض الاسئلة ديال المتابعين. بالنسبة اللي بغيت تحتفظ على ال rouleau قصب، المهم القصب هذا عامة الا بغيت ديرو في شي بتغطي به شي حاجة باش يبقى مزيان مده طويلة، تدير القصب تدير عليه الميكا. الميكا راه تيبقى، راه حنايا دابا نيت في البراكه باش تنخدمو راه ضرب الى قلت لكم واصل حتى 6 سنين 7 سنين وباقي مزيان. اشنو تنديرو ليه؟ الميكا من الفوق، تكون الشتا تكون الشمس ما عندوش المشكل. بالنسبة الى درتي الميكا بعد في واحد في الصيف تيكون سخون شي شوية، كنتي بغيتي دير الظل تيكون سخون شي شوية. اما الا درتي القصب بحال هكا ما منجورش، انا تنصح الناس يديروا القصب ما منجورش بالقشره ديالو بحال هاد الطريقة، بحال هاد الخدمة هادي ما بالقشره ديالو. القشرة ديالو تتعطيه ديك البرودة، تيبقى بارد القصب ما تيكونش، المهم تيكون بارد. بالنسبة للسيدة اللي صيفطات لي حتى هي في commentaire قالت لي على ود عندها القصدير هكا بحال هكا بحال هاد الشكل هذا، تنصحها لله دير هكا، تقول للمعلم اللي بيخدم ليها تقول ليه يخليه بالقشره، هو بالقشره باش داك الزنك ملي تتحط هاد القصب هذا بالقشره تينقص داك الجهد ديال الشمس، ما تتبقاش الحرارة بزاف. المهم هذا ما كان، والحمد لله انا بهاد تنقول ليه انا اكفاف، حنا القصابه تنقولوا له اكفاف. هذا هو اللي تيكون فوق الحيط ديال التابوت، تيكون فوق الحيط وتيديروا ليه الغيس والميكا وتيبقى سنين. عرفتي شنو هي سنين؟ 30 عام 40 عام تيبقى سنين. هذا الحمد لله خدمت فيه في الاول 15 متر، والحمد لله جات commande فيها تقريبا 200 متر. المهم السيد دا وشافوه وحدين اخرين، الله تعالى اعلم. المهم الحمد لله جات فيه تقريبا شي 200 متر خدمتها. راه دا السيد الرولوات ديالو، واني مازال خدام ليه فيهم الحمد لله، مازال خدام ليه فيهم. انا راه تنقطع ليه القصب كامل، ها هو القصب كامل، حزمه كاملة كما تتشوفوا، حزمه كاملة تنجي تنبدا نقطع فيها direct، فيها غليظ ورقيق. ها هو فاش قطعت غليظ ورقيق، ماشي زعما رقيق بوحدو، ولا تندير ليه غليظ ورقيق هكا باش تكسب client. ندير خدمة نقية، ماشي غير هذا قصير ندير ليه انايا داك الشيء القصير داك الشياطه، لا هكا مخلط غليظ ورقيق. انا جايب هكا، جايب الحزمة هكا تتباع، حزمه هكا تناخذها فيها غليظ ورقيق. هادشي اللي درت لهاد السيد، والحمد لله راه من 15 متر غادي دابا 200 متر. الرولوات اللي بقاو عندي هنايا، اما هذوك الرولوات كاع اللي كانوا هنا راه الحمد لله كلشي داوهم ليهم، كلشي تباع، ومازال الناس تيجيو تيديروا ال commande، والحمد لله على كل حال. بالنسبة للخدمة هي كما تنوريكم ديما، الخدمة راه متقونه، خدمة متقونه. هذا فيه 80 سنتيم، العرض ديالو فيه 80 سنتيم، هذا فيه 80 سنتيم في العرض، 80 سنتيم اللي داير فيه هنايا. كاينه 70. المهم راه على حسب الانسان الحيط اللي شحال تيدير فيه ديال التابوت، كاينه 70 كاينه 80 على حسب 80 اللي فيه. هاهي هو 80 اللي فيه على حسب. انا تنخدم 70 وتنخدم 80 تنخدم 50 و60، 60 سنتيم على 5 متر. الطول راه تتكون فيه 5 متر. ها هي هنايا سالات 5 متر كما تنوريكم ديما، 5 متر في الطول. ها هي البداية من هنا لتما 5 متر. 5 متر على 80 سنتيم. هادو كاينه 5 متر على 60، كاينه 5 متر على 50. هذا هو المزيان، 5 متر و50 و60 و70 و80 الاكفاف اللي تيكون فوق الحيط. الناس اللي يخدموا بالتابوت راه غيعرفوا القصد ديالي. اللي تيكون فوق الحيط راه تيخلي الحيط الا جات الشتا تيخلي الحيط صحيح. وهذا ما كان اخوتي، تنتمنى يعجبكم الفيديو وتشتركوا في القناة، والى تنتمنى الى استفدتوا ديروا واحد like، ما تبخلوش على اخوكم بواحد like، واحد الاشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.